انا هنا لما بقول الحمد لله انا بقولها مجازا. لما بتدرسي علم السعاده او علم النفس الايجابي اللي هو الاحصائيات كلها من برانا ومن الغرب هم اللي عاملينها، بيقول لك الحاجه الوحيده اللي تنزلك من حاجه اسمها الهيدونيك تريد ميل، ان احنا لما بنيجي الدنيا بنفضل نجري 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 وكأن حد معلق لنا جزرايه، واحنا قاعدين دايما مستنيين حاجه عشان نبقى مبسوطين. صح. مستنيه اخلص المدرسه عشان ابقى مبسوطه، اخلص الجامعه عشان اشتغل واقبض عشان ابقى مبسوطه، طب اتجوز، طب اخلف. دايما مستنيه حاجه عشان ابقى مبسوطه، فبنتفاجئ ان العمر جري ولسه مش حاسه بالسعاده. هنبسط امتى؟ طب انا عشان كده لما بقول احنا حياتنا ايام متكرره، لما الاقي نفسي ان انا هعمل كل ده بس وفي النص وانا مركزه ان انا اكون مبسوطه. الحاجه اللي تنزلني من على التريد ميل دي ان انا اقول بلغه الاجانب يعني الجراتيتيود، اللي هو الحمد لله بقلب. لو قلت لحضرتك لو هتستشعري اهم نعمه عندك، اهم حاجه في حياتك من غيرها تبقى يعني تحسي ان هي ملهاش طعم. ده حاجات كتير. ايه اكتر حاجه من غيرها ما فيهاش اي نوع. زي فده احد الحاجات ان انا ابقى عارفه اصلا ايه اللي انا بحبه وايه اللي ما بحبوش. فانا بحب السفر، فعارفه ان انا لما بسافر ده بيسبب لي سعاده. فمعرفه حضرتك بنفسك باللي بتحبيه وما بتحبيهوش دي احد اسباب السعاده. لكن ناس كتيره بتبقى عايشه لاغيه نفسها وعايشه من اجل الاخرين. شمعه تحترق من اجل الاخرين. فما ينفعش ابقى انا بتحرق علشان انور للناس، مش هيحصل، ده يبقى ده غلط. بمناسبة عيد الام دايما الناس رسمه او في توقع من الاخرين ان الام تفضل تضحي كده لاخر نفس. بيحصل ايه بقى لما الام تكبر لو هي ماشيه بالعقليه دي؟ ان انا بفترض بقى لما يكبروا ان هم ده انا مش عارفه ايه علشانكم، ده انا مش عارفه ايه علشانكم، بيقول لك ما هو ده دورك يا ماما مثلا. لكن انا بعمل ده عشان انا ببقى مبسوطه وانا بعمل ده. هنا بقى الفرق، وده يدي للناس اللي بتتفرج علينا دلوقتي للمشاهدين، لو انا مش مبسوطه، لو انا مش بفعل العطاء وعارفه اقول لحضرتك ايه، لو انا بستخسر، لو انا اقول لك اعمل لك ليه جعان هات من بره، ولا اعمل اي حاجه كده سلق بيض زي ما بيقولوا. فلو انا بعمل الحاجه بحب ومهتمه انها تعجبك، انا هبقى سعيده اكتر منه. وهو ده اللي بقوله، وهو هيوصل. هما بياكلوا خلاص. بالاحصائيات وبالدراسات ان اكتر الناس سعاده الجيفرز. اسعد الناس. انا رايي كده. اسعد الناس من اسعد الناس. ان انا بعمل لك ده عشان يبسطك.